بسم الله. مالحة مالحة مالحة. خلصتك مخده، نزيد لك مخده. زيديها لعمرك. ها على كبري هكا ما عنديش حفاديه انايا يورثوني. هذه الله غالب، ولا حبيت واحد يورثك هذه هنا انا. فهمت؟ ورث امك مشيت ورثني. ديال ليك هذه ومازال كاينه، تحب نزيد نزيد. انا ما قلتش بسم الله، ها؟ ماشي قلنا قول بسم الحاج انت ليش جيت عند الساسي؟ نعم. حق ال parking عندك يومين ما خلص. شنو ال parking هذا؟ هذا الطوموبيل هذه مش تاعك. تاع امك هذه طوموبيل ماشي تاعي. ومازال كاينه، تحب نزيد نزيد. انا ما قلتش بسم الله، ها؟ ماشي قلنا قول بسم الله.